اهلا وسهلا بيكم، يا رب تكونوا في احسن حال. النهارده هنعمل مع بعض طريقه سهله جدا للفراخ المشويه في البيت. تتبيله بجد سهله قوي قوي، وطعمها بيطلع لذيذ جدا زي الجاهزه بالظبط، يعني بل واحسن. حاجه معموله في البيت، عاملينها بايدينا اخر نظافه، طعمها بجد لذيذ وتحفه. وهتعتمدي الطريقة من حلاوتها وجمالها، وهتبقى الطريقة المفضلة عندكم للفراخ المشوية في البيت. لايك وشير للفيديو وسبسكرايب او اشتراك للقناة، وتعالوا نعمل مع بعض الفراخ المشوية في الفرن بكل سهولة، وتطلع معاكم ألذ وأجمل من الفراخ المشوية من بره. في بولة او اي حاجة تكون عميقة شوية، هضيف فيها كوباية من مية البصل. بجيب البصل ابشره وباخد المية، وعليها طماطمتين كبار مبشورين على المبشرة، وحوالي نص كوباية من اللبن الرايب او نص كوباية من الزبادي، عصير ليمونة كبيرة او ليمونتين صغيرين. هضيف على التتبيلة الحلوة دي حوالي معلقتين كبار من زيت الطعام، ده زيت نباتي، عايزة تحط زيت زيتون مفيش مشكلة. هضيف كمان توم مفروم او مهروس، والبهارات بتاعتنا ملح وفلفل اسمر، وبهارات البصل البودر، وبهارات فراخ. وحطيت شوية من البهارات المشوية علشان تدي الفراخ طعم الشوي. هننزل بقى بعد ما نقلب التتبيلة الحلوة دي وندوب البهارات فيها بالفراخ. انا كنت جايبة فرختين 2 ومقطعة كل فرخة حوالي 8 قطع، وطبعا مقطعة اللحم بتاع الفراخ كده شرايح علشان التتبيلة تخش فيه. قبل طبعا ما الفراخ طبعا ما احطها في التتبيلة، بكون حطها في محلول نقع علشان ريحة الزفارة، ولو في بواقي دم او اي حاجة في الفراخ كل ده بحلول النقع بيخلصنا منه. محلول نقع بسيط جدا، هنجيب ميه نحط فيه ملح وليمون، وممكن شوية كمان سكر علشان يطري معانا لحم الفراخ. بدخل القطع الفراخ دي في التتبيلة واغمرها كويس قوي عشان تشرب وتتنقع. والمفضل ان انا بسيبها ليلة كاملة او بالكتير قوي 4-5 ساعات. كل ما بتسيبيها في التتبيلة اكتر كل ما بتديها الطعم الحلو. دلوقتي انا فات الوقت وهسويها في الفرن في طريقتين. ممكن تحطيها في صينية عادي خالص وتدخليها الفرن، وممكن انا بحب اعملها على الصاج اللي هو بتاع الفرن. بحط الصينية وعليه الصاج، برصص كده قطع الفراخ على الصاج من فوق، وبيكون تحتيها صينية الفرن. ومش شرط صينية الفرن، ممكن تكون اي صينية تكون على قد مقاس الصاج بالظبط. وبرصص كده قطع الفراخ جنب بعض. بصوا شكل الفراخ وهي نية، والتتبيلة عليها بجد رهيبة، يعني تتاكل نية. هرصص كده وهحط مية. لو تلاحظوا انا حاطة مية في الصينية من تحت. وبعدين هولع الفرن على درجة حرارة 200. يعني الفرن يبقى ساخن جدا قبل ما ندخل، يعني اولعه كده واديله 10 دقايق او 12 دقيقة يسخن قوي، وبعدين ادخل الصاج بالصينية في الفرن على درجة حرارة 200 او 180، بس انا 200 علشان مش عايزة الفراخ تطول في الفرن وتنشف مني. وبسيبها وبولع عليها الشواية من فوق من الاول علشان تديها برضو لون حلو، وبعدين الفراخ تستوي. ممكن تسووا الفراخ وبعدين تولعوا الشواية في الاخر علشان تدي الفراخ لون من فوق. الفراخ بجد والله العظيم تحفة جدا، التتبيلة بجد رائعة، مخلية طعم الفراخ اكنها جاهزة بالظبط. وممكن كمان بعد ما تطلعوها من الفرن تجيبوا حتة فحمة في ورقة فويل وتحطوا عليها مثلا شوية زيت، وتغطوا الفحم بالدخان بتاعه كده على الفراخ، تاخد طعم الفراخ اللي معمولة على الشواية بره
بتبقى كمان تحفه. اذا حابين، مش حابين اعملوها كده وولعوا عليها الشوايه تاخد لون، طعمها بجد لذيذ قوي. جنبها بقى شويه رز، شويه سلطه، اعملوا سلطه طحينه، توميه، اللي انتوا تحبوه كلوا بيه. الفراخ بجد رهيبه رهيبه، طعمها لوحده كفايه، مش محتاجه اي حاجه. يا رب يكون الفيديو عجبكم، اتمنى تجربوها وبجد اعتمدوا الطريقه تحفه قوي، وطعم الفراخ رهيب، حلوه قوي كمان للعزومات، حلوه في اي وقت بصراحة. لذيذة جدا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، متنسوش تعملوا بقى لايك وشير واشتراك للقناة، واشوفكم على خير، مع السلامة.